عبرت مرة للسعودية. بعدني ما أعرف لهجة السعوديين، يعني أكو عندهم مثل شغلات إحنا نسميها بغير اسم وهم يسمونها باسم ثاني. هذه ما أعرفها، كنت قبل بالسعودية يعني شلون الأسماء وهاي. المهم عبرت للسعودية، لقيت لي رجال طيب قالوا تسرح عندي بعارين، قلت له أسرح. سرحت بالبعارين. ذاك يوم مشيت بالبعارين مسافة هيك وهذه، اجى وراي الضحى الساعة بالتسعة هيك تقريبا. اجى طبق سيارته، نزل فراشه، حط فراشه في السيارة وصاح تعال يا ولدي. اجيته قال اغبقني. شلون؟ قال اغبقني. قلت اخوي من صدقك انت انا اغبقك؟ قال اي اغبقني. ليش؟ انا بقد ابوك. قلت له والله انا اغابق ابوي علشان اللي اغبقك بقد ابوي. قال انت ما تغبق ابوك. قلت له لا، انا اغبق ابوي؟ ما اغبق. قال اعوذ بالله، ابوك اللي رباك واللي كبرك ما تغبقه؟ قلت له ما غبقه. قال تستنكف؟ قلت له استنكف شلون واحد يغبق ابوه؟ قال والحين انا ما تغبقني؟ قلت له لا والله ما غبقه. قال عز الله الرجال اللي ما يغبق ابوه واللي ما يغبق الرجال العود هذا ما هو صاحبي. انت بعطيك حسابك وخلاص روح، لا تشتغل معي. يا ستار يا هسه شلون هاي؟ تعال يا تغبقني يا طردنك. يا اخوي انت ما يعني الا غبقك ما يصير. قال ليش ما يصير؟ انت بقد ولدي. قلت له ايش كان بقد ولدك؟ شلون اغبقك؟ قال اغبقني، انا عمك رجال نعود ما بيها عيب. خير ان شاء الله خلنا اغبقه وافضل المشكله. هسه انا وين اروح؟ عمي تدري راح اغبقك وانا مجبل عليه وقربت يمه. قلت له هم ذاك. قال اعوذ بالله ينعل ابو ابليسك تغمني. كنت قلت له تغبقني. قالت ليه تغمني؟ قلت له ابوي انت اللي قلت لي. قال انا قلت لك اغبقني ما قلت لك غمني. قلت له هي الغبقه غمه عندنا يعني كلها نفس. قال يا وليدي ما هذه انت ما فاهم شيء. قلت لا والله. قال انت قلت له اغبقني. قال تعال وراي تعال. رحت وراه، جاب له طاسه من السياره اخذها وراح للبعارين، حلب له حليبه. قال هذه. قلت له شنو هاي؟ قال هذه شو يسمونها؟ قلت له حليب بعارين. قال هذه يعني اعطيني حليب، يعني احنا لما نقول ما نقول اعطيني حليب، اقول اغبقني. صدق جاتها من الصباحيات فاضل المشكله ما غاب ابوك ما خو قول اعطيني حليبه. جا حلبت لك بعيره واعطيتك اياها. شنو اغبقني؟ قال هذه يسمونها غبقه، هذه غبقه. ليه ما غبقتني؟ عشان اعرفها انا لبال الغبقه عندنا هاي الغمه غميتك طحت برقبتي. لو تبطل لو تغبقني غبقتك ايش مدري بي.